السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أرجو من الله أن تكونوا جميعا في أتم صحة وعافية. لو بتشوفوا القناة لأول مرة ما تنسوش الاشتراك في القناة، وده عن طريق الضغط على زر الاشتراك الأحمر. بعد كده علشان توصلكم الحلقات والوصفات بعد نزولها مباشرة فعلوا علامة الجرس. لو عجبتكم الحلقة دعما للقناة اعملوا لايك أسفل الفيديو. لو حابين تفيدوا غيركم اعملوا شير للحلقة علشان الكل يستفيد. هقدم لحضراتكم النهاردة مشروب جميل جدا، مشروب بسيط متوفر ان شاء الله، سعره معقول. المشروب دوت بيدي الانسان اكتر من فايدة، على رأسها النهاردة هنقول لحضراتكم ازاي نقدر نعالج مشكلة الربو او البلغم او حالات السعال المزمنة والامراض الروماتيزمية بمكون واحد وبسيط جدا، هو اللبان المر. لكن قبل ما نقدم لحضراتكم الطريقة حابين نقول انه لا يعتد بالمعلومات اللي هنقدمها في الحلقة كمرجع طبي، وفي حالة القلق منها المرجو من حضراتكم دائما وابدا وفي كل حال استشارة الطبيب. طريقة عمل المشروب طريقة بسيطة جدا. هناخد مقدار ربع معلقة من اللبان المر. اللبان المر له أسماء أخرى، اللبان الدكر، اللبان الشحري، له أكتر من اسم يا جماعة. ربع معلقة صغيرة بالشكل دوت. بعد كده نبدأ إن احنا نضيف عليها مقدار نص كوباية من المية الدافية والمعدة مسبقا، وهنبدأ إن احنا نعمل عملية نقع للبان في المية الدافية، وهنسيبه مدة 5 دقايق إلى 10 دقايق أو لحد ما يدوب اللبان في المية تماما. بعد كده نبدأ إن احنا نصفيه، ونبدأ إن احنا نشربه بمعدل مرتين في اليوم، مرة على ريق الصبح ومرة أخرى بالليل. ممكن إن احنا نستمر على كده يوميا، أو وده من الأفضل إن احنا نعملها يوم بعد يوم. ده طبعا علشان ما يحصلش إسراف في استعمال اللبان المر. حابين نقول لحضراتكم إن المشروب دوت يا جماعة بيعمل على تطهير الجهاز التنفسي، وبيهدئ السعال أو الكحة، وبيطرد البلغم، وبيقلل من الإفرازات المخاطية، وبيحافظ على صحة القصبات الهوائية، بيساعد في علاج مرض الربو، وبيعالج الصداع والأنفلونزا. المشروب ده يا جماعة ممتاز جدا في تقوية جهاز المناعة. هو مسكن للآلام، يمكن الاعتماد عليه في تسكين أي ألم في الجسم، خصوصا طبعا آلام الأسنان. بيمنع من تجمع الغازات في الجسم، وبيرفع من كفاءة الجهاز الهضمي، وبيخلي عملية عمل الجهاز الهضمي بتمشي بشكل منظم. هو مدر للبول، وبيطهر المسالك البولية. كمان بيعمل كمهدئ للأعصاب، وبيساعد على الاسترخاء، منشط للرحم، وبالتالي طبعا يمنع عن السيدات الحامل. حابب أقول لحضراتكم إن هو ممتاز جدا، وفوائده مفيش حصر لها يا جماعة. يعني فوائده رائعة جدا. تقدروا حضراتكم تطلعوا على الإنترنت وتشوفوا قد إيه هو مفيد. مش حابين نطول أكتر من اللازم في الحلقة عشان المتابعين الكرام ما يتضايقوش من طول الحلقة، لكن حابين نقول لحضراتكم في النهاية حاجتين. أول حاجة يا جماعة الاعتماد على المشروب دوت في علاج أمراض الجهاز التنفسي اختيار مثالي جدا ورائع. يمكن العلاج به الحالات المزمنة من أمراض الجهاز التنفسي زي ما قلنا لحضراتكم، زي البلغم والسعال والربو. الحاجة التانية اللي حابب أقولها في نهاية الحلقة، إن يجب إن إحنا نشرب منقوع اللبان المر يعني بعدم إسراف. تكون الكمية المستعملة دايما في حدود المعقول. زي ما قلت لحضراتكم مقدار فنجان منقوع، نقدر نص كوباية أو فنجان، نقدر نشربه على مرتين في اليوم. ويمكن الاعتماد عليه يوم بعد يوم، ما نسرفش مقدار ربع معلقة، علشان طبعا الإسراف منه ممكن إن هو يضر بالكلى. فبالتالي المصابين بأمراض الكلى يفضل إلى حد ما التقليل منه أو الابتعاد عنه تماما. كما أنصح حضراتكم في نهاية الحلقة إن طبعا زي ما بدأت الحلقة لا يعتد بالمعلومات دي كمرجع طبي. لو في حد قلقان من الوصفة أو المكونات اللي قلناها لحضراتكم، وخصوصا لو بيعاني من أمراض معينة أو في دواء مستمر عليه، يبقى استشارة الطبيب شيء آمن جدا جدا وصحي. كما أذكر، أنا آسف على الإعادة، المرأة الحامل يجب أن هي تمتنع تماما، لأنه بيعمل على تنشيط الرحم، وبالتالي قد يعرضها لحدوث الإجهاض.
شكرا لكم أعزائي المشاهدين على حسن المتابعة. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.